السلام عليكم البنات الاولاد اللي كيتفرجوا فيا كاملين. معكم فاطمه باوليك من المانيا. اسمحوا لي شحال هذه ما دخلت وشحال هذه ما درت لكم فيديو، ولكن للضروره احكام. راني ما نسيتكم شيء، وان شاء الله دابا بغيت هذا الفيديو اصلا ما كنتش باغا نديرو. كنت كنشوف قبيله، كان عندي شويه ديال الوقت، كنت كنشوف في اليوتيوب وكنشوف لي فيديو. كنت انايا بحال واخا انايا كندير عندي قناه في اليوتيوب، رغم ذلك كنشوف انايا لي فيديو، كنشوف كندخل وكنتفرج، ولا عجبتني شي حاجه كنتفرج فيها. الو بما انني كنت كنشوف وداكشي، وانا لقيت واحد الفيديو دايره واحد يوتيوبر حاط فيه هذيك الراقصه مايا ديال المغرب، دايره فيه واحد اللايف، وحاطه هو في القناه ديالو، كاتبه عليه العنوان ديالو. قالت لكم مايا ما تبقاوش تجيو للمغرب، كل عام نتوما جايين للمغرب، يعني الناس د اوروبا، الجاليه المغربيه اللي ساكنه في الخارج، سيروا لشي بلاد اخرى، سيروا لشي بلايص اخرين، علاش جايين عند المغاربه الجيعانين. هكذا هو العنوان، والعنوان بحد ذاته اثار انتباهي، ودخلت تفرجت شويه في داك الفيديو ديالها وداك الشيء الخزعبلات اللي كتقول، وبقى فيا الحال. قلت واش هادي سالات مع موالين الجامع والمسلمين خانزين وكيصليو فيهم ريحه ما نعرف شنو كاع، هذوك الروايح كاملين اللي ذكراتهم ديال الحريره وديال ديال الخميره وديال الكرافاس وديال ما نعرف شنو، ورجليهم خانزين. ودابا يا سالات معاهم، بقاو ليها غير حنايا الجاليه المغربيه ما بقاوش نجيو للمغرب، واش غنديروا في المغرب، وما عندنا ما نديروا في المغرب، وخصنا نمشيو لشي بلاصه اخرى، وما نبقاوش نجيو غير دائما للمغرب، والمغرب مسخ، والمغرب فيه الاجرام، والمغرب فيه وفيه. بقى فيا الحال وقلت والله تنرد عليها، رغم اننا هذا ماشي من الطباع ديالي انني نرد على شي واحد، انا داكشي كنتجاهلو، كندير راسي كاع ما سمعتو كاع ما شفتو، ولكن قلت علاش ما نرد على هاد الانسانه هادي وندير فيديو ونهضر، بما انني انايا كنت تعتبر مغربيه حره، من ساكنه في المانيا هذه 16 عام، وكنمشي دائما وقت ما تحت لي الظروف الماديه وفي الوقت وكل شيء، كنمشي نطلع على والديا، نطلع على بلادي. بغيت نقول لها لهاد السيده هاد مايا، كيقولوا لها سميتها مايا، الله اعلم واش سميتها فعلا مايا ولا لا، المهم ما علينا. فين بغيتينا اختي نمشيو؟ بغيتينا نمشيو لشي تايلاند، بغيتينا نمشيو للشينوا، بغيتينا نمشيو فين بغيتينا نمشيو؟ حنا مغاربه، والدينا ساكنين في المغرب، تولدنا في المغرب وكبرنا في المغرب، وعنجيو للمغرب حيت المغرب بلادنا، رغم اننا سنين ومنين في الغربه وعندنا جنسيات ديال دول اخرين. كنعتزوا وكنفرحوا وكنتسناو وكنحسبوا النهار وخوه، وقتاش غيوصل هذا الصيف، وقتاش غيوصل هذا العيد الكبير، وقتاش غيوصل هذا رمضان، كل واحد وقتاش كيمشي باش نمشيو ونطلعوا على الوالدين ديالنا، نطلعوا على الحباب ديالنا، وكنديو معنا الكادوات وكنهزو معنا حتى حنايا، كاين مسكين اللي كيوفر العام كامل باش يمشي يتلاقى الاحباب ديالو. اختي الا مشيتيش دوزتي مع العائله، مع باك وامك العطله، وكاين اللي مسكين والديه ميتين كيمشي عنده. هي دابا خرجت من عندي صاحبتي، جات عندي كانت في تونس، باها مسكين الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين، كانت في تونس، مشات زارت القبر ديال باها، جلست غير 4 ايام ورجعات. يعني بامكانها تقول علاش انا غنمشي، وهي مولوده هنا في المانيا وكابره هنايا، ورغم ذلك مشات باش تزور واحد القبر، ماشي حتى كشخص، مشات تزور باها في القبر ديالو وترحمت عليه. يعني باها ميت في تونس ولا في المغرب ولا في مكان، راه غتمشي لبلادك، يعني راه ما تمشيش لشي بلاد اخرى. حنا بلدان اخرين مشينا ليهم وشناهم، ولكن هذوك راه بلدان اخرين، يعني راه ماشي بلادنا، ماشي حنايا كنبغيو نمشيو للمغرب باش حتى حنايا نشموا ريحه البلاد، حتى حنا ناكلوا الطاجين، نجلسوا مع الحباب، نديروا برادتين. هذاك الشيء ما تلقايه حتى في اوتيل 5 ايطوال فين ما مشيتي في العالم، راه ما تلقايش هذاك الامبيونس، هذاك الجو، هذيك الوالده تجلسي حدا الوالده وتحتتي معاها ومع الوالد تهضري وتخرجي وتضربي دوره، بحكم انا بنت قنيطره، تخرجي مثلا للخبازه وتساري وتشري عند مول الزيتون وتهضري مع الجاره، والدرب اللي انت كبرتي فيه وترعرعتي فيه، العائله ديالك، الحباب، هذاك الشيء كامل، هذاك الشيء اللي كيدينا للمغرب. اما راه الشمس والبحر والصيف راه فين ما مشيتي كاين، ولكن هذاك لومبيونس، هذاك سميتو الجو اللي حنايا
كبرنا فيه وولفناه وتربينا عليه، هو اللي كيجيبنا الحنين، هو اللي كيجيبنا وكنضربوا الكيلومترات وهازين لي كادو وجايين وخاسرين زبابل ديال الفلوس باش نشوفوا الوالدين ديالنا، الله يخليهم لينا ويخلي الوالدين المسلمين اجمعين، واللي اللي ميتين الله يرحمهم. رغم ذلك وانت كتجي كتقولي ما تجيوش للمغرب، نتوما يا مكلخين كتجيو كتخسروا فلوسكم في الكادوات وكتخسروا فلوسكم في المغرب، سيروا شي بلاصه اخرى، وانتم عندكم على الثقافه ديال انكم تجيو للمغرب وتبقاو تدحسوا معنا في المغرب. يعني ما فهمتش انا هاد السيده علاش عندها واحد الحقد على المغاربه، رغم انها هي اصلا مغربيه، هي اصلا مغربيه وكتهضر بواحد الحقد وبواحد تشريرت على المغاربه، وعايشه ومربيه وكابره وخير كتافها من المغاربه. يعني واخا كتشطح انا ما كيهمنيش كدير خدمتها هذيك، كل واحد كيقول لك كل انسان كيتعلق من عرقوبه، يعني راه كل واحد راه كيشوف الله. انا ما ندخلش في هذا الموضوع، ولكن اي خدمه كدير راه كتخدمي، راه المغاربه اللي كيخلصوك، راه المغاربه راك عايشه في المغرب، واكله في رزق المغرب، ناعسه في ارض المغرب، مغطيه بشمس المغرب، يعني راه المغرب راه بلادك هذاك. الا لذلك لا داعي تبقاي تعايري وتبقاي تقولي المغاربه شريرين، المغاربه مكلخين موسخين، كاع اللي مطورين الادمغه سافروا خلاو المغرب، المغاربه فيه عش مكاره. راه اي بلاد فين ما مشيتي فيها الخايب وفيها المزيان، راه ما كاينش شي دوله افلاطونيه فيها كل شيء مزيان بيرفكت. واي واخا المغرب كما كان تكون مغربي عايش في اوروبا، عايش ما نعرف فين، ما عشتي في امريكا، في اللي بغيتي، راه كيجيبك الحنين لبلادك لانها بلادك. لان مثلا امك راه امك اللي ولداتك وجابتك للدنيا، ما يمكنلكش تقولي صافي انا ما عنديش امي، ولا ما امي ماتت غنمشي ندبر ليا على ام شي وحده رقم 2 نبقى نقول لها امي. يعني الام كاينه غير وحده، وكذلك الوطن كاين غير واحد. مهما تغربتي، مهما بعدتي، مهما مشيتي، والا كيكون دائما عندك. انا والله الا جاتني تبورش، هي الحميده بيه تبورش عليا، الا شفتي الحميده بيه والله تتبورش عليا، رغم ما كاينش البرد تبورش عليا الحمي. مهما بعدتي والا كيجيبك الحنين للبلاد ديالك، وانت راه جاي لبلادك وعارف البلاد كي دايره وشنو فيها وشنو ما فيهاش، ولكن كيجيبك هذاك الحنين اللي ديال الطفوله، ديال داكشي اللي ولفتي اللي كبرتي عليه. كيجيبوك الوالدين، كيجيبوك الاحباب، كيجيبوك الاصدقاء. هذاك لا باز ديال كل انسان محتاجها، لان ما يمكنش تقول انا يا صافي في اوروبا ابقى نمشي غير للهند، ولا نمشي غير للصين، ولا نمشي لتايلاند، ولا نمشي ما نعرف اين جيحه، وما نبقاش نمشي للمغرب، ولا اش غندير انا بهذا المغرب. راه ما يمكنش تنصلي الظفر ديالك من اللحم ديالك وتلوحيه في الارض وتقولي ما عندي ما ندير به. كاين واحد مثل تونسي كيقول الواحد ما ينجمش يلحي خشمه من في وجهه، يعني الواحد ما يقدرش يطير نيفه ويلوحه ويقول لك انا هاد نيفي ما عندي ما ندير به، يعني لاصق فيك تابع ليك، يعني جزء منك. وكذلك المغرب وتمغربيت جزء منا لا يتجزأ منا، يعني فينا في الدم ديالنا. مهما كان عندنا، مهما مشينا وبعدنا، دائما كيكون عندنا الحنين، وكنبغيو حتى حنايا نديروا شي دار في المغرب، نديروا شي مشروع في المغرب، ودائما كيكون عندنا واحد الامل اننا واحد النهار غنرجعوا لبلادنا دائما. ويكذب عليك الكذاب ان شي واحد في اوروبا ولا في ما كان مهما بعد دائما كيبغي انه يرجع لبلاده، والنهار يموت فيما مات كيقول لهم ديوني دفنوني في بلادي. بامكانه يقول لهم دفنوني في احسن مقبره في اوروبا، كيحطوا لي الورد وكيرشوا لي الزهر بخير مع النصارى شكون بحالي. ولكن كيبغي يتدفن في البلاصه اللي كيتقرا فيها القران، اللي كيدخلوا ليها المسلمين طاهرين. الا عاد دخلتي للمقبره وقلتي السلام عليكم انتم السابقون ونحن اللاحقون كدعاء، راه كياخذوا كاع اهل القبور كاملين كيستافدوا. ويا تدفنتي هنا مع النصارى، واش غيدخل شي واحد يقول لك السلام عليكم اهل القبور انتم السابقون نحن اللاحقون؟ ما تسمعهاش. الا دار معك مزيان يجيب لك وريضه يحطها لك فوق قبرك. يعني هذا هو اللي بغيت نوصل لكم البنات، وسمحوا لي الا طولت الموضوع، ولكن بقى فيا الحال وغنبقاو مغاربه، وحنايا مغاربه وغنبقاو مغاربه رغم واخا يكون عندنا 1000 جنسيات بلاد اخرى. والمغرب ديالنا غنبقاو نجيو ليه ابا من ابا، شاء من شاء، او ابا من ابا. وكل عام
وقت ما تحت لنا الظروف، وقت ما عندنا شي وقت وشي فلوس ان شاء الله والصحه، راه غنجيو لبلادنا وغنجيو نطلعوا على احبابنا وعلى عائلتنا، لان حنايا مغاربه وغنبقاو مغاربه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.